شلونكم شباب؟ شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم وياكم عقل في مقطع جديد من ماينكرافت. طبعا اليوم وياي عراقي جيمر في فيديو ماينكرافت. طبعا سوينا أوه. شنو هاي؟ شوف ال lag شباب، شوف ال lag، mod ال shader. شوفوا الشمس مدورة، طبعا شي اكيد وجه مظلم صاير اسود. اذا تشوفون lag يعني ما اقدر يعني اتخلص من mod ال shader. المهم شباب، بالمناسبة كمل. لحظة، بالمناسبة غير قناته إلى عراقي جيمر، إذا تذكرون علي اي اس هو سوى قناة عراقي جيمر. إيه. طبعا شباب، شنو تنصحوني؟ أغير قناتي من علي جيمز إلى عراقي جيمز؟ لو يعني مثل تخترعوا اسمي. إيه، لو تخترعوا لي أسماء من عندكم بعد كيفكم. المهم شباب، راح أضيف طبعا هاي الشغلة، راح أضيف يعني أبقى على اسمي هنا تلقون فوق على الجهة اليسرى، أبقى على اسمي لو عراقي جيمز، يعني اختار واحدة من ذول الاثنين لو أي اسم من عندكم. المهم شباب، ها شلونك علاوي؟ طبعا انا سويت لي حلقة عن بناء البيت. ايه. ويعني الصراحة ردت اسرع الفيديو بس ما لقيت البرامج، اكثرية ما يسرع عن الفيديو، فقلت صار الفيديو ممل شويونة. إيه، كله بناء. كله بناء وانا ما حكيت فيه. طبعا هسه راح اراويكم اياه. طبعا اول ما هاي لحظة، هاي خلي نجي وياك. طبعا هاي سريرين، انا وعلي، علي جيمز. طبعا هاي كذا crafting table. lag lag. بعد تحملوا اليوم على ال lag. ايه. بس هاي بس شوف mod ال shader شوية. طبعا هذا طبعا الكل ما راح يشوف الفيديو مالتي على هذا ال lag. طبعا هذا الطابق الثاني. يبوي حتى ما اقدر والله أسطر. قلت له امسح ماينكرافت ورجعها. إيه. فقال تطول شوي منه. تولي شباب، يلا. صعدت؟ ايه صعدنا واخيرا، الحمد طبعا لله. هذا الطابق الثاني. باع شباب، يعني الشمس والخيال، يعني اللي يقول صدق حلو حلوة، بس لو ال lag يخوف جزء مساحة جزء يعني شيء. والله يا شباب لو اشتري لي RAM قوي احسن، جزء يتحمل يعني العاب وهاي، يعني ما عندي العاب هواي. فيمكن عندك تطبيقات واجد، فانتوا كتبوا له بالتعليقات. طبعا هاي البلكونة، طبعا هاي هنا الجلاس خليته، وسويتها من اجزاء من هذا الشجر الاسود. إيه، من هذا الاسود. طبعا اذا تسألوني شلون زراعتها وانا ملقلق. طبعا هسه انا ما عندي من هاي، إيه، من هاي. من هاي. هاي تعالي. اهو طحت بالكهف. شباب اعذروني على ال lag، ترى يعني تحملوا هالحلقة. بس هاي الحلقة. الحلقة الجاية يجوز بيها mod shader يعني، وانا كنت بس بدون lag، انا ورا. طبعا إيه، جاي بدون يشوفون هذني، فتخلون هسه مثلهن بعد اثنين وصافن. بس هنا مو بصفن أربعة. يعني يصيرون إيه. من هنا هيجي. لا، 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 مو شباب. من هنا هيك، هيجي. قدامهن. هيجي وانا قدامهن. لما كان قاعد احفر بيه هنا احطه بدل الحفرة، حطه الجهة رجع. فخليهم هنا، وتجيب هاي مال ال skeleton العظام وظل تكبر بيهن فتطلع لك هيك. طبعا انا جربت بس وحده فما صارت، اثنين ما صارت، بعد ثلاثة. لحظة. يعني انتم شباب شوفوها، يعني هي 4 اجزاء. فانا قلت 4 اجزاء، بالله خلها جربناها. خلي 4، فجربتها والحمد لله صارت. وطبعا سويت بيها كذا. وبالنسبة لهذه الأجزاء جبتها من هذاك الرمل، طبعا هناك جبال، وإن شاء الله نسوي على معبد الصحراء. إن شاء الله كل شيء. هنا. وإن شاء الله الحلقة الجاية على بيتي، إن شاء الله أطلع من هاي الحفرة اللي غرقت فيها. طبعا هاي هنا الصحراء. طبعا في مالتي يعني شوي راح يصير ممل كلش من ال lag، هذا ال lag كلش جزء بالفيديو ماكو lag. ما ادري، خلينا نشوف. يصير احلى. لا بس هو بعد اذا انت من هو الا شوي طحت بالحفرة الثانية. شوف الشمس. وهذا الحفر لازم اسدهن. ايه، يعني بيته يعني كله حفر يمه. ايه، هسه هاي حفرة، هذيك حفرة، هذا كهف يمكن ما اقدر اسده. ها شباب، لحظة، على السكنات شباب، يعني حلوات لو لا؟ لا، هاي نبدلها. ايه، بس لحظة، خلينا نشوف سكنك. هذا skin على الجنس. وهذا skin، يعني راح احط رابط طبعا قناته بالوصف، ان شاء الله تشتركون كلكم بيها وتوصلونه 100 مشترك، عمود هم يسوي فيديو على 100 مشترك ويجيب لي أسئلة. طبعا ان شاء الله بالحلقات الجاية اسوي لي intro. طبعا هاي، شايف هاي الصبار؟ ايه، بس ما ينزرع هنا. لا، ينزرع، يكبر بس حرمه. اقول لك lag قوي قوي، خلنا وخلنا. نعم. يلا. لحظة. فإذا شباب يعني يشوفون الحلقة ما بيها لا بنا لا يعني شي مغامرة. بس هيك، يعني مجرد استضافة وعلى مجرد lag. فإن شاء الله الحلقات القادمة. ايه، ان شاء الله. ما بيهن lag. lag او اي شيء. هاي صار الصبح، مستقبله طقة. شوف شوف الشباب، هاي كلها هيك يعني معاناة. نجيب هاي ال dirt، نسيت هذا الفراغ. طبعا هذا الصبار تعرف بشكله؟ ايه، بنذب شي عليه. ايه، من نذب عليه شي عليه يختفي، يعني زبالة. يعني تعتبره مثل القمامة. ايه، اصحى اصحى. بعد ما نتكلم لهم، اكو يمكن اكو ناس ما يفهمون. لا، كل شي يفهمون. طبعا هاي المنطقة البرتقالية، وهذا clay. ال clay اذا تعرفون شنو هو، تقدر تغير الوان الطبخة اول شي كما اعتقد. اقول لك انت مخليه على peaceful؟ لحظة. يعني ما قاعد جوا. يمكن ايه. اي peaceful. على خليته على ال normal. وانا اخر مرة شفت كلش دم، فقلت خلي اخليها peaceful. wow، همين انا ظل. شباب، اذا تريدون يعني mod ال shader بدون lag، يعني كتبوا له بالتعليقات. كتبوا بالتعليقات، استمر. ان شاء الله يعني بدون lag، احسن الاوضاع وهذا، وشوفوا الغيم شلون حلو، مو مربع. طبعا هاي. طبعا اذا تريدون هم علاوي يصير mod ال shader يعني، بس شباب يعني قمر مربع عندي، ما ادري ليش. طبعا هاي شو الشجر البرتقالي. وين رايح انت؟ انا هناك، هاي وين القاضي؟ تعال تعال تعال. هاي كسر الجبل. اذا تقدر تعال. دقلق طبعا شباب، وما اقدر يعني اخرب مكان، فهاي الحياة جزء من ورا النت، يعني هيك شغلة. ما والله جربنا كل شيء، حتى من نشيله هو يرجع. إيه. طبعا هاي هنا. ما ادري ليش، بس شباب يعني الميزة هاي تتحرك، يقول صدق. يعني الماء؟ إيه، لا، هاي شو اسمه، هاي الشجر مو الاجدار. اي، هذا يصير لونه اخضر. إيه، يتحرك. إيه، يعني شلون الواقعي. إيه، حتى الشمس يعني تقول صدق صدق. شوف الماي، الماي بوري هنا، ما ادري شنو. والله هو يمشي، ما ادري والله. موجة موجة شباب، تقول موجة. wow، والله فكرة حلوة. هذا اللي سوينا منه. يلا يلا نختم، يدخل ما عندنا شيء هالحلقة، ماكو. بس استضافة. شنو قلت؟ سحقات سحقات، ما عليكم. تعال، وين رايح؟ بس لحظة. يلا. ترى انا علقني. خلينا نختم، خلينا نختم. انت عندك intro؟ لا. اول فيديو ما بي intro؟ لا لا، ما بي. ما بي. ما بي intro. ان شاء الله بهذا الفيديو intro كو. ان شاء الله، بعد ادور لي كم مقطع. نجيب البارد. لحظة، خلي بقى هذا شباب mod ال shader. شو شباب، صدق يعني استخدمته انا 1.0.2، بس ماكو lag. ما ادري يعني شباب، بس يعني بين يعني ندخل غير عالم ثاني اكو lag. طبعا شباب للأمانة تقولون هذا يعني علاوي يمتى لحق بنى هذا البيت، يمتى جاب هاي الموارد. طبعا اشتغل عليه امس، اشتغل عليه كلش هواي. ورا الحلقة. هو انا مسوي حلقة بس مثل ما قلت لكم من ساعة فما صار. هاي نختم يم الورد. تعال. هاي يم الورد انا سويتها. شنو وين؟ هاي هنا. ها يلا يلا هسه خلنا نتقدم. طلع منه لاج. ها هذا هو. طبعا انا هاي هذا هو شباب، هذا هو. شوف ال lag يبو. هاي شنو هاي؟ هم صار وجهي اسود. هاي ظل ظل. يلا انا اختمها. ايه تعال هنا. ها انت تختمها؟ لا لا انت. يلا لا يقدم ولا يختم، بس انا شباب يلا. متأذي انا. يعني ما عندي شوي مقدمة او ايه كتبوا له إيه بتاع. شوي شوي نتطور. ايه قرف. ايه وقف. شنو هاي؟ وينك؟ ها منها. يلا تحمل. الحمد الحمد لله. لله. يلا يعني هو ترى قاعد يشوف الفيديو إيه، يعني انا وياك. إيه. واحد صف ثاني. إيه. يلا شباب وصلنا لنهاية الحلقة، ان شاء الله تعجبكم، لا تنسون ال like والاشتراك وقناة علاوي هم. مع السلامة.